Bonjour tout le monde, اليوم حنديرو فلان باتيسي على فاني. هنا عندنا لا بات وعندنا لا كريم باتيسيير. الوغ نبدا بلا كريم باتيسيير باش تبرد لي. هنا شوفوا في الكاسرونه عندي 440 مليلتر تاع الحليب وزدت لها 60 غرام تاع لا كريم فريش. استعملت هذه وهاد لا كونتيتي اللي عطيتها لكم انا حنستعملها في هاد لو مول. لو ديامتر تاعو 18 سنتيمتر. كي تحبي ديري بليتره تاع الحليب ديري المول اللي نطيبو فيه الكونطيطه. هذاك المول اللي يجي ريكتونغولار اللي يجي 30 على 28. هذاك هي لا كونتيتي تاع كي ديري لتر حليب. الوغ هنا كي ديري لتر حليب واش ديري؟ ديري 880 مليلتر تاع الحليب تزيدي لها 120 غرام تاع لا كريم فريش. فوالا هذه كي تحبي ديري تاع لتر حليب. كي ديري لتر حليب ديري 3 حبات بيض، ما ديريش 4. عندي الحليب ولا كريم فريش لو تو نص لتر. عندي 2 حبات بيض، عندي 125 غرام سكر، عندي ان كويير ديسير لا فاني، وعندي 50 غرام مايزينا. الوغ دابور نحط الحليب تاعي يسخن شويه وندير لا موتي تاع السكر مع الحليب اللي قلنا 125 غرام. ندير نص في الحليب والنص الاخر نديرو في البيض ديالي. نحرك هنا شويه السكر فوالا ونحطو فوق النار باش يسخن لي. فوالا ونحط لا موتي تاع السكر نزيد المايزينا اللي قلنا 50 غرام. شوفوا كاين لو فلان باتيسي ديروه بلا لا باتا، وكاين فلان باتيسي ديروه بلا بات فيتي، وكاين فلان باتيسي ديروه بلا بات بريزي. كيما اليوم انا حنديرو بلا بات فيتي. واللي تحب ديرو بلا بات بريزي نحط لها في صندوق الوصف لي زانغريديون. كي تحب ديرها بلا بات بريزي فوالا نخلط بيان لي 3 زانغريديون. قلنا السكر والبيض والمايزينا. فوالا الحليب تاعي سخن نحطو بشويه فوالا ونعاود نردو في الكاسرونه. فوالا نخلط بيان. دوك هكذا نعاود نرد الكاسرونه تاعي فوق النار. النار تكون متوسطه ونقعد نحرك بلا ما نحبس حتى نشوف لا كريم باتيسيير تاعي عقدت. فوالا دوك نحطها فوق النار. فوالا شوفوا هنايا كي عقدت لي لا كريم باتيسيير خليتها دقيقه حتى 2 دقائق فوق النار باش هذيك لا مازينه طيب لي. الو دوك هكذا نهويها شويه. شوفوا لا كريم باتيسيير كيفاش تكون تجي بزاف بنينه. درناها بلا كريم فريش والحليب. هنا ما درنالهاش لا فانيا. هنا لا فاني نديرها كي تبرد لي بيان لا كريم باتيسيير باش نديرها لا فاني باش تقعد لي لا سافور تاع لا فاني. فوالا نهويها بيان. فوالا شوفوا كيفاش لا كريم باتيسيير. الوغ ندير لها كريم اليمونتير باش ما ديرليش لا كروت. فوالا نديرها اون كونتاكت. فوالا ونخليها دو كوتي. كي تبرد نزيد لها لا فاني. فوالا هنا نحل لا بات فويتي تاعي. كما قلت لكم تقدروا ديروا لا بات بريزي ولا لا بات فويتي. انا دو بريفيرونس نديرها بلا بات فويتي تجي بزاف بنينه. يجي لو كروستيون تاع لا بات فويتي. ميم بلا بات بريزي تجي بنينه. فوالا نحلها 2 ملم. فوالا نحكم هاد لو بلاطو. توجور ديروا ان بلاطو من التحت. ولا استعملتو لو مول تاعي ولا استعملتو لو مول اللي مغلوق حطوا ديريكتومون لا بات ما ديروش لو غراف لو مول. فوالا هكذا وندير لي بوردور.
فوالا شوفوا انا لا هوتور تاع لو سيرسو تاعي 5 سنتيمتر. فوالا هنا شوفوا لو مول تاعي انا ندير له شويه لو غرام، تقدروا ديروا الزيت وتقدروا ديروا لا مارغرين تكون دايبه باش كي نحط لا بات فويتي تلصق لي مع لو مول. برك سي تو ندير لي بوردور على حساب النيفو تاع لو مول. فوالا معليش نديباسي من بعد نحي الزياده. فوالا نفاصوني بيان باش هنا في لي بوردور ما يحطوليش. دي فاصون لا كريم باتيسير نخليها حتى تبرد، لو طون لا بات فويتي راهي تريح في لو مول ديالي ومام طون تشد لا فورم ديالها. فوالا هنا نحي الزياده، توجور نحو الزياده من برا. فوالا هنايا لازم بيان تفاصونيو لي بوردور. الوغ دوك هكذا بلا ما نتقبها باسكو هادو سي دي شوت، ولا استعملتو لا بات فويتي جديده دو بريفيرونس تقبوها في لو فون وفي لي كوتي سينو تنفخ لكم. فوالا هي دو بريفيرونس استعملوا، شوفوا لي فون دو تارت دو بريفيرونس استعملوا لي شوت، طموا لي شوت تاعكم ديروا دو تور ومن بعد حلوا لا بات تاعكم. الوغ لو طون اللي تبرد لي لا كريم باتيسير نولو ليكم ونكملوا لا سويت. فوالا هنا شوفوا لا كريم باتيسير تاعي بردت لي بيان. شوفوا هنا كي تجمد هنا تعاودوا تحلوها، ضربوها شويه بالفوي باش نعاودوا نحلوها. فوالا ونديرها بيان سور لا فاني اللي قلنا ان كويير ا ديسير تاع لا فاني، انا توجور نديرها اون ديرنيير. فوالا نخلطها بيان. فوالا دونك هنا نحط لا كريم باتيسير تاعي. فوالا نسقمها نديرها في ميم نيفو. فوالا دوك هكذا نحطها في الفوق. بيان سور لو فوق تاعي راني شعلاتو على 180 درجه مئويه، طون دو كويسون ماكسيموم 20 مينوت. شوفوا انا كي نشوف لا بات فويتي تحمرت لي بيان نطفيها من تحت ونشعلها من الفوق جوست باك تتحمر ليا. فوالا باسكو لا كريم باتيسير راهي طايبه ديجا. الوغ دوك نديرها في الفوق بيان سور كي توجد نولو ليكم ان شاء الله. فوالا شوفوا لو فلون باتيسير تاعي انا كي شفت لا بات فويتي تحمرت لي بيان طفيت من تحت وشعلته من الفوق. هنا لا كريم باتيسير تتنفخ ومن بعد تعاود تحبط لكم. كي شعلته من الفوق خليته بيان يتحمر. دوك كيما راهو هكذا نحيلو لو مول تاعو، هي مازالها سخونه هو فاسيلمون يدي مولا. فوالا انا ما نسخنش لا جوليه، انا ديريكتومون من لا بواط هو هكذا سخون لا جولي تاعي دوبه. فوالا ونيطاليها لو فلون باتيسي تاعي على فاني راهو واجد. ان شاء الله تشوفوا معايا ندير لكم اون روسيت واحده اخرى تاع الفلون باتيسي وشوكولا نديروها بلا بات بريزي، وانتوما تخيروا لو فلون باتيسي تاعكم تحبوا ديروه بلا بات فيتي ولا تحبوا ديروه بلا بات بريزي. فوالا لا روسيت دوجوردي كملناها. عطيت لكم اون روسيت بزاف هايله. هي اون جينيرال كما قلت لكم
كاين 3 sortes de flan de pâtissier. كاين فلان باتيسي ديريه بلا بات فويتي، وكاين فلان باتيسي كيما راهي لا كريم باتيسيير ديريها ديريكتومون في المول، وكاين فلان باتيسي ديريها بلا بات بريزي. الوغ كيما اليوم درناها بلا بات فويتي. شوفوا لو فلان باتيسي تاعكم خلوه حتى يبرد بيان باش تقدروا تقطعوه، سينو بقى تقطعوه هكذا سخون سي بو لا كريم باتيسيير تاعكم ماشي شاده روحها. الوغ دو بريفيرونس خلوه حتى يبرد، وان شاء الله انا كي يبرد نقطع لكم وتشوفوها لداخل كيفاش تكون. فوالا جيسبر عجبتكم لا روسيت دوجوردي. ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. à la prochaine.